طبعا شوفوا اليوم من قاعد من وقت ورايح يتمرن يم نهر الهان. طبعا هاي مستشفى تصير قريبة من بيتي، وهي عبارة عن مستشفى 5 نجوم. انت مريض بالباب، اول ما تطب تصير زين. ما واحدة من ميزاتها انه يعني تمتاز انها كلش رخيصة، بحيث بس شريط مال دواء مال نشلة بشدة ونص. هنا علوة، على ما تخاف تقول انه بس موجودة يمنا عند العرب، لا، هنا همنا موجودة. هون شنو هسه درجة الحرارة؟ يمكن -20. شوفوا لي كلش شلون حلوة الصبح، يعني مو الصبح، يعني بال5 العصر، بس يعني القصد. شوفوا لي من قلب كوريا سيئول، يرموك 4 شوارع، نفسه لو مو نفسه؟ لا والله من عاد الشقة، صدق ان المنظر الصبح يعني حلو. هسه نروح على نهر الهان. هاكم شوفوا لي نهر الهان بالصبح، قلت لكم عليه الصبح كلش حلو. هاكم شوفوا كنا دجله. واخيرا بعد فراغ 3 اشهر، بس والله صايرة حلوة، يعني صايرة احلى المكان. هاي عيب ما تيجي. طبعا معذور لانه طولت باشا. كان اوصل للمكان اللي اتدرب فيه.